السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا ٹاپک 100 سے زائد قسم کے جادو و جنات کے علاج کے لیے ہم رقیہ ریکارڈ کر رہے ہیں۔ رقیہ کافی مؤثر اور چنندہ آیات پر مشتمل ہے، تو طویل ہونے کی وجہ سے ہم اس کو 2 پارٹ کے اندر ریکارڈ کریں گے انشاءاللہ۔ تو جادو دفنایا ہوا ہو، پتلے پہ کیا گیا ہو، یا جانور کے کسی عضو پر کیا گیا ہو، یا قرین پر جادو کیا گیا ہو، یا لٹکایا گیا ہو، یا کھلایا گیا ہو، یا پلایا گیا ہو، یا جسم کے کسی عضو میں گرہ لگا دی گئی ہو، یا کسی بھی قسم کا جادو ہو، پانی میں بہا دیا گیا ہو، سمندر میں ڈال دیا گیا ہو، کنویں میں ڈال دیا گیا ہو، یا اڑا دیا گیا ہو، یا وہ جنات جو پانی کے اندر تیرنے والے ہوں یا ہوا میں اڑنے والے ہوں، زمین کی تہوں میں رہنے والے ہوں، زمین پر شر برپا کرنے والے ہوں، کسی بھی قسم کے جنات، کسی بھی قسم کے جادو کے لیے یہ بڑا مجرب ترین رقیہ ہے۔ یہ چنندہ آیات پر مشتمل شیاطین اور جنات کے لیے اذیت دہ آیات ہیں۔ وہ ان آیات کو برداشت نہیں کر سکتے۔ اللہ کے فضل سے، اللہ کے حکم سے جادو پارا پارا ہو جائے گا انشاءاللہ، اور جو بھی ظالم جنات رہیں گے، شیاطین رہیں گے، اللہ کے حکم سے یا وہ بیمار کر دیے جائیں گے انشاءاللہ، یا ہلاک کر دیے جائیں گے۔ تو توجہ کے ساتھ سننا ہے انشاءاللہ۔ اس رقیہ کو صبح اور شام سننا ہے۔ آج ہم پارٹ 1 ریکارڈ کر رہے ہیں، کل پارٹ 2 انشاءاللہ اپلوڈ کریں گے۔ تو آپ لوگوں نے دونوں پارٹ کو سننا ہے توجہ کے ساتھ انشاءاللہ۔ اللہ نے چاہا تو آپ کو مکمل عافیت ہوگی۔ باوضو ہو جائیں، بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کر لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله أمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نهتجب وبأسمائه الحسنى كلها عائذا من شياطين الأباليس ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر الشيطان الإنس والجن ومن شر كل معلن ومصر ومن شر ما يخرج بالليل ويكمن بالليل ويخرج بالنهار ومن شر ما خلق وضرع وبرع ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعيذكم بالله بما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما خلق وضرع وبرع ومن شر إبليس وجنوده ومن شر ما يبغي في الأرض. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة للكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم قتل الشجرة وأعوانهم أجمعين. اللهم قتل السحرة وأعوانهم أجمعين. اللهم قتل السحرة وأعوانهم أجمعين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم يا قوي يا متين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم يا قوي يا متين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم يا قوي يا متين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم يا قوي يا متين. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم
شرورهم اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نعوذ بك من أسهارهم وعقدهم وربطهم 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 اللهم أنزل عليهم بأسك الشديد اللهم أنزل عليهم بأسك الشديد الذي لا يرد ولا يصد ولا يقدر على دفعه أحد اللهم أهلك أقواهم اللهم أهلك أقواهم اللهم أهلك أقواهم اللهم أهلك أقواهم اللهم أهلك أعتاهم اللهم أهلك أعتاهم اللهم أهلك أنكرهم وأكبرهم اللهم أهلك أعتاهم اللهم أهلك أنكرهم وأكبرهم اللهم أهلك أنكرهم وأكبرهم وأدهاهم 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 اللهم أهلك أعلمهم بالسحر وأشدهم اللهم أهلك أعلمهم بالسحر وأشدهم اللهم أهلك أعلمهم بالسحر وأشدهم اللهم أهلك كل جبار عنيد شيطان متكبر مريد اللهم أهلك كل جبار عنيد شيطان متكبر مريد اللهم أهلك كل جبار عنيد شيطان متكبر مريد اللهم أهلك من تسلطوا بالسحر على عبادك عددا اللهم قتل بددا اللهم اقتلهم بددا اللهم اقتلهم بددا فإنهم لا يعجزونك اللهم اقتلهم بددا فإنهم لا يعجزونك اللهم أهلك هلاك عاد وثمود اللهم وأهلكهم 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 هلاك عاد وثمود اللهم وأهلكم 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 هلاك عاد وثمود اللهم اجعل عاليهم سافلهم قوم لوط اللهم اجعل عاليهم سافلهم قوم لوط اللهم اجعل عاليهم سافلهم قوم لوط اللهم اجعلهم كأعجاز نخل منقعر اللهم اجعلهم كأعجاز نخل منقعر اللهم اجعلهم كأعجاز نخل منقعر اللهم اهلكهم بالطاغية اللهم اهلكهم بالطاغية اللهم اهلكهم بالطاغية اللهم اهلكهم بالطاغية اللهم انزل عليهم رجزك الأليم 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 اللهم انزل عليهم رزقك العليم اللهم سلط عليهم جندا من جندك وملائكة من عندك يسومونهم سوء العذاب يضربون وجوههم وأدبارهم يضربون وجوههم وأدبارهم يضربون وجوههم وأدبارهم يضربون وجوههم وأدبارهم وأذهاهم عذاب الحريق يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا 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 عذاب الحريق اللهم ألقي في قلوبهم الرعب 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 اللهم صب عليهم العذاب صبا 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 اللهم صب عليهم العذاب صبا
اللهم أبطل أسحارهم، اللهم أبطل أسحارهم أينما كانت وكيفما كانت، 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 اللهم أبطل أسحارهم أينما كانت وكيفما كانت. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن شايعهم وأعاناهم ومن سحرة يا قوي يا متين. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن شايعهم وأعوانهم من السحرة يا قوي يا متين، وأعوانهم من السحرة يا قوي يا متين، من السحرة وأعوانهم يا قوي يا متين. اللهم أبطل أسحارهم أينما كانت وكيفما كانت، اللهم أبطل أسحارهم أينما كانت وكيفما كانت. اللهم صب عليهم العذاب صبا، اللهم صب عليهم العذاب صبا، اللهم صب عليهم العذاب صبا. اللهم أبطل سحر البغاء، اللهم أبطل سحر الجنون، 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 اللهم أبطل سحر الجنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا، أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا، أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله منك، أعوذ بالله منك، أعوذ بالله منك، أعوذ بالله منكم، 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 أعوذ بالله منكم. ألعنك بلعنة الله، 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 ألعنك بلعنة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبضن في الحطامة وما أدراك ما الحطامة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبت يدا أبي لهب وتب
وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.